الا كان الهدوء مهم بالنسبة لك، يعني اهم من الموقع، فهاد الخاصية مديره على قبلك. خاصية ال quiet area، هاد الفئة هذه مخصصة للناس اللي كيبغيو ال calme، كيبغيو بلايص ما فيهم الصداع، بعيدة على الصخب ديال المدينه، بحال الناس الكبار يعني عياو من الصداع ديال المدينه، ما كيبغيوش الاقامات اللي كاينين على الشوارع، كيبغيو الاقامات اللي كاينين في الداخل وكيكونوا مكالمين، ما كيكونش الصداع فيهم. وايضا هاد الخاصية مديوره للناس اللي عندهم les bébés صغار، يعني باغيين وليدهم ينعس حتى حاجة ما تفيقوش. وايضا هاد الخاصية هذه مزيانه للناس اللي مرض، فمثلا كيكونوا ناس كيسافروا من مدينة لمدينه، يعني غاديين لواحد المدينة باش يداواو او لا غاديين باش يزوروا الطبيب، كيكونوا في واحد الحالة صحية ما مزياناش. فهاد الناس هادو كريو واحد l'espace، وهاد l'espace هذا في les plateformes التقليدية ما كيكونوش عارفين واش كاين صداع ولا ما كاينش صداع، غير كيكريو هكاك عشوائيا حتى كيمشيو لذاك l'espace وكيلقاو مشكل ديال الصداع الى اخره. فخاصيه ال quiet area مزيانه للناس اللي مرض، لانه فاش كتختارها كتمشي l'espace اللي كيكون هدوء، يعني حتى المريض غادي يمشي غادي يرتاح، ما غاديش يسمع الصداع، لانه راكم عارفين المريض ديما كيبغي الراحة. فهاد الخاصية هذه كتعاون بزاف ديال الناس اللي قلتهم لكم في هذا الفيديو هذا. فبسهوله فاش كتكون انت من هاد الناس هادو، سهلة كتدخل الموقع ديال ultrahouse.ma، كتكتب المدينة اللي باغي تسافر ليها، كتهبط ال catégorie، كتكليكي على quiet area، كيخرجوا لك automatiquement جميع العقارات اللي فيهم ال calme، ما فيهمش الصداع. ف Ultra House تصممات باش تعاون جميع المسافرين كيف ما كان النوع ديالهم، كيف ما كان الحال ديالهم.